Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinza Kitchen. اليوم جيتكم بune nouvelle recette espagnole. هاد الخطرة غادي نديرو la tortilla, le plat traditionnel نتاع les Espagnols. بزاف سهل à faire ou rapide aussi. C'est pas les frites d'omelette, تجي شوية كيفها, mais c'est pas tout à fait ça. هي نزيدو لها les oignons. الوغ والمقادير اللي تسحقوهم غادي تسحقوا 7 حبات بطاطا يكونوا متوسطين موين، ما صغار ما كبار، و4 حبات بيض. عطيتكم مقادير قليله لزوج اشخاص. غادي تسحقوا حبه بصله تكون شويه كبيره، والملح غادي تسحقوا مغرفه كبيره لفريت ومغرفه صغيره للأومليت، وغادي تسحقوا 2 معالق كبار نتاع زيت زيتون باش نقلو به البصل، وبيان سور لويل بور لا فريتور، زيت باش تقلو به البطاطا. الوغ غسلوا البطاطا تاعكم ونقوها، ومن بعد جيبوا اون موندولين وقسموا بها هذيك البطاطا اون رونديل، شرائح كبار مدورين ويكونوا رقاق. سي بور سا نستعملوا لا موندولين باش ما يجوناش اخشان. ديروهم دو كوتي، ووجدوا الزيت بور لا فريتور في مقله وشعلوا عليه النار باش يحمى. اونتر طون روحوا قسموا نقوا بعد هذيك البصله، ومن بعد غسلوها بيان سور وقطعوها اونلاين. هنايا غادي نوري لكم اون استيس باش تعرفوا الا الزيت تاعكم حمات باش ما تحرقوهاش. دخلوا اون كوييرون بوا في الزيت تاعكم. الا شفتوها دارت هذوك لي بول صغار، هذوك كيش يسموهم، انا غابت الفتلي باش نقولها لكم، هذوك البلبولات صغار ايبا صافي حما الزيت تاعكم، وإلي طون تقلو فيه. قيسوا ديريكتومون البطاطا فيه، ما تخلوهش يزيد يحمى بلوس كو سا باش ما ينحرقش. الوغ سقموا البطاطا من الفوق، ما تخلطوهاش وخلوها تنقلا في غردها. غادي تديلكم ابري 30 دقيقه على حسب الغاز تاعكم. وروحوا جيبوا مقله واحده اخرى، ديروا فيها هذوك 2 معالق تاع زيت زيتون، وقليوا فيها هذاك البصل على نار متوسطه باش ما ينحرقش. ومن بعد طفوا عليه النار، من بعد ما تشوفوه ولا لكم ان بو دوغي. البطاطا ما تخلوهاش حتى تولي كاع دوغي، جوست كي تشوفوها طابت تقلعوها، حطوها دون ان ريسيبيون ريكوفير دو بابيي ابسوربون. لازم كي تقلعوا البطاطا المقليه تاعكم توجور تحطوها فوق الصوبانه باش يقلع لو ماكسيموم تاع الزيت الزايد. وديروا لها الملح، ديروا معلقه كبيره ماشي معمرها بزاف، وروحوا جيبوا غرفيه صغيره خلطوا فيها هذوك 4 حبات بيضات، وديروا قيس معلقه صغيره ماشي معمرها بزاف نتاع الملح في البيض. راني عطيت لكم المقادير اكزاكت تاع الملح، ما تجيكم ني مالحه ني مسوسه، تجي نورمال. الا بغيتوا تنقصوا تقدروا. ومن بعد جيبوا هذاك الريسيبيون اللي فيه البطاطا، قلعوا هذاك الصوبانه يكون شرب لكم كاع الزيت الزايد. زيدوا نشفوا البطاطا مليح تاعكم هكا من الفوق، وزيدوا فوق هذيك البطاطا غير في هذاك الريسيبيون زيدوا هذاك البصل اللي قليتوه، ومن بعد جيبوا هذاك البيض وكبوه فوق لو ميلانج. خلطوه بفرشيطه ولا اون كوييرون بوا دو بريفيرونس، خلطوه غايه وقعدوا فوز اكرازي ان بو هذيك البطاطا باش كلشي يتخلط مع بعضه. وعاودوا قلوه في هذيك المقله اللي قليتوا فيها البطاطا، قلعوا كاع هذاك الزيت تاع البطاطا اللي قليتوه فيه، وخلوها هكاك تكون ديجا مزيته شويه، ما تزيدوش الزيت. حطوها على نار هاديه، دفقوا هذيك التورتيه تاعكم فوقها، خلوها 2 مينوت طيب على جهه، ومن بعد جيبوا طبسي كيما راني ندير وقلبوها بيه باش تجيكم غايه مدوره وما تغسلكمش. وزيدوا طيبوها 2 دقائق على نار هاديه توجور من الكوتي الاخر، وسقموا لي بوردور بون كوييرون بوا باش تجيكم
bien ronde. Et voilà رانا لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que تكون عجبتكم la recette et que راح تسيوها surtout. ما تنساوش تخلوا لي un petit like, de vous abonner, d'activer la petite cloche اللي حدا le mot abonner باش تجيكم notification كل ما نpublier une nouvelle vidéo. Partagez هاد la recette مع كاع الناس اللي تعرفوها. روحوا تابعوني sur mes réseaux sociaux Instagram, Facebook ou TikTok. La liste des ingrédients تلقاوها مكتوبة لتحت في la barre d'infos. إذا عندكم des propositions de recettes à comparer نديرهم قولوهم لي لتحت في les commentaires. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une autre recette.